ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ السلام عليكم. نيجي لتالت ليكتشر الكف generally، بس في الليكتشر دي احنا هنتكلم عن الدراي كف بس. اوكي، طيب احنا هنبقى عارفين ان الكف بتنقسم لحاجتين: dry cough و productive cough. في برضو cough due to أزمة، يعني هي cough في الأول وفي الآخر هي مجرد symptom لعرض، هي مجرد عرض ل كوزز. فعلى حسب ايه الكوزز، يعني ممكن تبقى just مصاحبة لcommon cold او برد او اي حاجة من الحاجات دي، وممكن لا في سبب معين. ممكن تبقى بسبب just allergy، حساسية، ساعتها مش هتبقى داخلة في الحاجات دي. او ممكن تكون due to حاجة جامدة في الرئة. فكل الحاجات دي في منها الاو تي سي وفي منها اللي مش او تي سي. فاحنا لينا دعوة حاليا بالدراي كوف او productive كوف، وهنشوف ايه الحاجات اللي هي يعني امتى هنتعامل معاها على اساس ان هي بس او تي سي، وامتى نبدا نريفير تو فيزيشن. الدراي كوف عموما هو ايه الكحه دي؟ الكحه دي هي مجرد طريقه من الجسم بيعمله علشان يخرج اي حاجه دخلت للجهاز التنفسي عندنا وبدأت تعمل irritation، اي irritants او allergens او اي حاجة من الحاجات دي بدأت تدخل الجهاز التنفسي، فيبدأ الواحد يبدأ يكح to expel الحاجات دي. وبالتالي الكحة المفروض ان هي حاجة كويسة، بس بقى ايه؟ على حسب. تمام. طيب الدراي كوف عموما اللي احنا هنتكلم عليها حاليا هي مش بتطلع ميوكس، يعني هتلاقي ان الواحد بيكح كحة ناشفة، وفي ناس اصلا كمان ممكن الكحة الناشفة دي بتأذي زورهم، او تحس كده زي ما يكون هي بتوجعهم قوي، غير اللي بتبقى ببلغم. اوكي، دراي كوف ليها اسباب كتيرة قوي، بس احنا هنتكلم بس عن اللي هي بتبقى دراي كوف مصاحبة للبرد العادي، وممكن نعالجها عادي بالاو تي سي. اوكي، لان انت اغلب الناس اللي عندها ازمة او عندها مشاكل في الرئة او مدخنين وعندهم مشاكل جامدة بيبقى برضو في دراي كوف. فدي مجرد لو انت عايز تعالجهم كاو تي سي هتديهم حاجات not more than 2 weeks، وستيل برضو مش الحاجات اللي هي بايدك. او يعني انت مثلا في الاغلب لو حد عنده كحة زي كده اخرك هتقول له انتي استامين لو هو مشكلته ازمة، لكن مش هتديله حاجة فيها كورتيزون، ده اللي المفروض يعني. ايه بقى تريتمنت؟ احنا زي ما قلنا ان احنا دايما هنحاول نسيك او نبص على الحاجات اللي بتبقى نون فارماكولوجيكال. طيب النون فارماكولوجيكال حاجات زي الثروت لوزنجنز لوزنجنز. انا ليه بقول ان في الاخر ما علينا يعني. المهم دي يعني في ناس اصلا بتاخد كل ساعة كل ساعتين واحدة منهم، فمش ازمة يعني برضو. بتبقى effective ساعات ونون effective ساعات، فقشطة يعني برضو مش ازمة. طيب الاكتر بقى اللي بيريح فعلا بنسبة كبيرة الهوت درينكس، ومعاه مثلا تحط ليمون، تشرب ينسون كتير، تشرب حاجات سخنة وتحط معاها ليمون، بتفرق. نفس الفكرة ان انت ممكن لو رفعت السرير شوية بحيث ان انت ما تبقاش نايم ستريت كلك، ده بيقلل من الجرد، اللي هو اصلا الجرد دوت ممكن يسبب لك كف. هنفهم ايه الجرد قدام، بس تاني وانت تبقى عارف الجرد اللي هي ان بيحصل زي ما تكون يعني اللي هو الارتجاع المريء، ان ممكن وانت نايم مثلا تحس ان الاكل بيطلع لفوق شويه. الموضوع ده اصلا بيخنق في التنفس، وبيحس كده ان انت في عندك لود او في حاجه كده كبسه على نفسك من فوق، فممكن كمان يخليك تكح. فالفكرة ان انت لما ترفع السرير شوية هيقلل من الكف اللي بتيجي نتيجة الجير. تاخد دخ سخن، اللي انا بقوله ده دش سخن. تتجنب طبعا اي سموكينج، عشان السموكينج ليه يعني مش عايزين نتكلم، السموكينج من اكتر الحاجات اللي بتسبب الدراي كاف والمشاكل دي. اوكي، امتى بقى تروح لدكتور وتريفير لفيزيشن؟ لو الكحه الناشفه دي ما مشيتش منك خلال اسبوعين، فانت ساعتها لازم تروح لدكتور، لان كده ممكن يكون في حاجه اجمد. يعني في ناس مثلا بتجيلها برد والكحه بتفضل مده اسبوع وتروح، وبياخدوا حاجات للكحه وكده. في ناس بيجيلها برد والكحه تفضل اكتر من اسبوعين ومتبقاش عارفه ايه السبب، فساعتها كده ممكن يكون بدأ يحصل مشاكل في الرئه بعد الشر، او مثلا حساسيه، بقى عنده حساسيه صدر والموضوع بقى شديد، ممكن يقلب لأزمة وهكذا. اوكي، ان هي تقعد اكتر من اسبوعين ده مش صح، المفروض ان انت تروح لدكتور. او حتى لو انت ما قعدتش لمدة اسبوعين عندك دراي كوف، بس بدأ تتكح بلد،
او تكح ميوكس لونه اخضر، ساعتها ده بنسبه كبيره قوي لما الميوكس بيبقى لونه اخضر وانت تكحه بيبقى بنسبه كبيره قوي بكتيريا انفكشن في منطقه الجهاز التنفسي. يحصل ويزنج، ودي بالاغلب بتبقى للناس اللي عندها ازمه او حساسيه صدر، تحس كده ان صدره بيزيق شويه وهو بيكح. نفسه بدأ يبقى صعب، shortness of breath، يحس ان هو مش عارف ياخد نفسه عدل. طبعا برضو كل الحاجات دي هتبقى ليها دعوه بحساسيه الصدر والازمه، فانت كده انت مش مجرد بتتكلم عن دراي كاف ليها علاقه ببرد، انما انت بتتكلم في حاجات اكبر من كده. فمش هتبقى مجرد تديه ادويه للدراي كاف او الهيربل الهيربل برودكتس اللي هنتكلم عنها، الحاجات دي مش هتفيد خالص، بالعكس يعني. اوكي. او بدا يبقى عنده مشاكل في البلع، ما عندوش اي مشاكل اخرى غير انه بيكح وعنده مشاكل في البلع، فساعتها برضو الافضل انه يروح للدكتور. الدراي كوف هنتكلم في البرودكتس اللي ليها كتريتمنت، ان انت في عندك 3 كاتيجوريز، يا اما herbal preparations ودي الافضل ان انت تبتدي بيها لو هي دراي كوف ومش حاجه سيفير، يا اما chemical preparations، يا اما suppositories. اوكي. طيب الهيربال preparations دي حاجات مشهوره يعني وموجوده في السوق وناس كتير بتستريح عليها، وخصوصا لما تبقى الدراي كوف مش جامده، ودي الافضل انك تبتدي بيها اصلا، ما تطلعش حاجه تكون كيميكال. يعني بقدر الامكان نحاول ان احنا نخلي الحاجه تكون ليس كيميكال، يعني طالما مش الموضوع محتاج قوي. فانت عندك في سينا دراي، في بلسم، في جوافا، في برونشيكوم، في هيربل برانش، في الفيولين، في جوافيليكس، في بنتاميكس. كل الحاجات دي لما تبص كده في الانجريدينتس اللي جواها تلاقي حاجات هيربل، حاجات ناتشورال، حتى لو اتعمل منها سينثيتك بس ستيل هي في الفكره يعني ان هي المصدر حاجه ناتشورال، ما تعملهاش حاجه تبقى كيميكال كحاجه علاجيه بقى فعلا ليها فارماكولوجيكال افكت، زي مثلا تبقى اجونست انتاجونست مش عارف ايه الحاجات دي كلها. اوكي. فانت تلاقي مثلا، يعني مش هنقعد نقرا طبعا، بس هتلاقي السينا دراي مثلا جواه ثايم وهاني والبيمينيلا اكستراكشن، بلسم جواه جوافا ليفز، والجوافا ليفز مشهور ان هي من الحاجات الكويسه، يعني هي والتيليا والفينل والكلام ده كله للدراي كاف. البرونش كان برضو كويس، الهيربل برونش، الافيولين، الجوافيليكس، البنتاميكس، كل الحاجات دي تلاقي ان الناتشورال برودكتس اللي جواهم في فرايتيز كتيره، وهتلاقيهم برضو بيتكرروا. الدوز ان انت هتاخد 1 تيبل سبونفول اللي هي بتبقى 15 ملي 3 times per day. لو واحدة حامل فيفضل ان اي herbal preparation ترجع لدكتورها الاول، حتى لو اتقالك ده الدواء ده سيف، حتى لو اتقالك ايا كان، انت المفروض ان واحدة pregnant ترجع لدكتورها. ليه؟ لان ممكن البريجننت دي اصلا كمان من ضمن يعني بغض النظر عن البيبي، فهي ممكن البريجننت دي مثلا مع الحمل جالها ضيق تنفس شديد، وبالتالي اغلب الهيربال بريبريشنز اصلا ما تنفعش مع الناس اللي عندها مشاكل في التنفس يعني. فالدكتور اللي هو الست الحامل بتتابع عنده هو ادرى حد باللي عندها. اوكي. فانت ما تديش حاجه وانت مش داري باي حاجه اصلا، يعني دي مش مهنتك. دي الفوتوز عشان نبقى لازم تبقى عينك متعودة على الحاجات بتاعة الهيربال بريباريشنز. ده عندك السينا دراي، ده البلسم، ده الجوافا، دي البرونشيكم، ده البنتاميكس، ده الجوافليكس، ده الالفيولين، وده الهيربال برونش. اوكي. هتلاقي اغلبهم بيبقى مكتوب dietary supplement لان هي ما فيهاش حاجه كيميكال يعني، ما فيهاش حاجه علاجيه فارماكولوجيكلي يعني. اوكي. طب الكيميكال بريباريشنز بقى لما يكون الشخص اصلا يعني ممكن جرب الهيربل ما جابش نتيجه، او موضوع عنده سيفير ويعني ومثلا كان مصاحب لبرد، فانت هتديله بقى الحاجات دي، تبدا تديله الحاجات دي. طبعا انت لما هنتكلم كدراي كاف يبقى انت هتدي حاجه انتي توسيف، يبقى هتعمل سبريسنج اوكي للكف دي، عشان الكف كحه شديده قوي ومضايقاه. اوكي. طيب انت مش عارف الشخص اللي قدامك عنده ميوكس ولا لا، اوعى تدي حاجه انتي توسيف، ادي خليك في السيف سايد اللي هي الحاجات دي الهيربل. اوكي. لو انت مش عارف هو الكحه اللي عنده ببلغم ولا دراي، خليك في السيف سايد الحاجات الهيربل. ليه؟ لان انت يا استاذ لو اديت حاجه اصلا اسمها ايه دي، بتوقف الكحه انتي توسيفز يعني،
وهو اصلا طلع عنده ميوكس، فانت كده عملت له حاجه خطيره جدا. عملت حاجه اسمها انت بتسبرس او بتوقف انتاج الميوكس اللي طالع من الكحه. الكحه اصلا للشخص اللي عنده ميوكس ما بتوقفش. احنا مش عايزين نوقف الكحه للشخص اللي عنده ميوكس، احنا عايزين يطلع الميوكس اصلا او الميوكس يدوب. لكن ان انت توقف الكحه دي حاجه غلط جدا. يعني توقف الكحه من غير ما كمان تديله حاجه تدوب البلغم، اصلا انت كده بتدمره. ليه؟ لان هيحصل حاجه اسمها ريتنشن الفلويدز اللي موجوده في المنطقه بتاعه الجهاز التنفسي دي، ودي طبعا حاجه هتبقى هازاردس جدا، فهتوديه في داهيه يعني. اوكي طيب. chemical preparations هنا بتبقى ليها اسم اخر برضو cough suppressants. دي بتشتغل على ان هي في عندك في البرين ستيم في منطقة هي اللي مسؤولة عن الكافينج. اوكي، فانت بقى خلاص ما بقتش قادر وجبت اخرك وجربت هيربل برودكتس وما بقاش فيه برضو نتيجة، فانت تبدأ بقى تشتغل على المنطقة دي اللي في البرين ستيم وتعملها انهيبيشن عشان توقف الكاف ريفلكس اللي بيحصل. اوكي طيب. طبعا قلنا لازم تتعمل الناس اللي عندها دراي irritating cuffs بتضايقهم، لكن مش عند اي حد عنده mucus production. وقلنا ليه. نفس الفكره الاكسبكترونز ما ينفعش تديها لحد عنده دراي كاف، لان انت الاكسبكترونز دي ناس عندها ميوكس، فهتديلها دواء يخليه يطرد البلغم يعني كح. طب انت ينفع تدي اكسبكترونت لشخص اصلا كمان ما عندوش بلغم وكمان عنده دراي كاف يعني بيكح جامد اصلا؟ فانت كده تخليه كح جامد قوي قوي قوي، وممكن يعني تعمل مشاكل اخرى كتير. اوكي، زي ما قلنا ان انت الافضل تبتدي بهيربل بريباريشنز عشان منطقه الميس اندرستاند اللي ممكن تحصل دي ما بين هل هي كحه بملغم ولا كحه عاديه. فالافضل ان انت تبتدي بالهيربل، ما جابش نتيجه وستيل ما فيش ميوكس وتاكدت، ادخل على كيميكال بريباريشنز. قال لك بقى لو في شخص عنده كحه دراي كاف نتيجه حساسيه صدر او الحاجات دي، فالكومباينيشن ما بين انتي هيستامين وستيرويد بتبقى highly recommended للدراي كاف او الكاف اللي بتنكريز ات نايت زي الابيدون والفينادول والفيندكسين. بس طبعا زي ما قلنا دي اي حاجه فيها ستيرويد كورتيكوستيرويدز مش او تي سي. ف يعني هنبص في السلايدز اللي جايه عن السلايد اللي جاي على الحته دي. طيب ايه الاكزامبلز بتاعه الكاف سبريسنس؟ عندي الديكسترو ميثورفان ده اشهرهم، الفلوكودين both derived from opioids. يعني ايه بقى derived from opioids؟ يعني جايين من الاوبيويدز، يعني هيبقى ليهم سايد افكتس سخيفه زي مثلا constipation، ممكن يعمل drowsiness، ممكن يبقى addictive. في ناس بتدمن للاسف ادويه الكحه وبتحبها عشان بتريحهم كده ويناموا. في الاوكزيلادين وده هايل، هو والبيبازيثيت، علشان السايد افكتس بتاعت اللي فوق دول اقل بكتير منهم، ان هما مش جايين من الاوبيويدز. اوكي طيب. طبعا اي حاجه كيميكال بريباريشن من الحاجات دي it's not suitable at all للchildren. اوكي، فالافضل اي chemical preparation ككاف suppressants لازم physician اللي يكتبها للchildren. اوكي، احنا كنا قلنا عن الكومباينيشن للانتيستامين والستيرويدز are highly recommended للدراي كاف او للكاف that increases at night such as الابيتون والفينادون والفيندكسين. كل دول فيهم انتيستامين اللي هو كلورفينرامين، والديكساميثاسون ده اللي هو الديكساميثازون اللي هو الستيرويد. اوكي، زي ما قلنا دول مش او تي سي، بس ساعات في دكاترة بتطلعه وساعات في برضو دكاترة بتكتب للأسف الأدوية دي وما بتكتبش الدوز صح. انت لازم تبقى فاهم وتريكومند البيشنت، وفي دكاترة بصراحة محترمة بيكتبوا بالخط العريض والواضح الدوز تبقى ازاي. ان انت لازم لو هتاخد مثلا فرضنا 1 teaspoons for 3 times per day، لازم لو مثلا هتقعد كده 3 ايام لازم الدوز دي تقل gradually، يعني تاخد بقى 3 ايام كمان half teaspoonful وهكذا. ولو كنت بتاخدها بعد كده مثلا 3 مرات يبقى مرتين في اليوم وهكذا. في دكاتره فعلا كنت شفتها في الروشتات محترمه بتكتب بالتفصيل الممل الدوز وبتكتبها كده في 3 لاينز او 4 لاينز للبيشنتس. في لا، في دكاتره ما بتكتبش كده خالص، تلاقي البيشنت مش هيبقى عارف ان هو لازم يبطله gradually. اوكي طيب. تكمله للكيميكال بقى بريباريشنز الامثله ايه؟ ففي بقى حاجات كتيرة قوي زي الكودافين ان، كان الاول كودافين بس من غير ان لان هم ظبطوا حاجات. ففي انتي هيستامين اللي هو كلورفينالامين والديكسترو ميثورفان، هتلاقي في الاغلب داخل معاهم انتي هيستامينز
تمام. في الكوديلار، في الدوسيفان توسيفان ان، الاتنين دول نفس المواد الفعالة اللي جوه، زي كلورفينامين، انتيستامين، ديكستروميثورفان، والفينايل افرين. اوكي ده برضو انتيستامين. طيب في التوسيلار كومباوند، توسيلار اونلي، ده بيبقى اللي هو الديكستروميثورفان بس، وفي التوسيلار كومباوند في باقي الحاجات دي. والتوسكان هنلاقي ان التلاتة دول فيهم ايه بقى، يعني بغض النظر عن التوسيلار اونلي، التوسيلار كومباوند والتوسكان فيهم، والتوسكان ده مشهور طبعا وناقص في السوق، فيهم كلورفيناريمين يعني انتي هيستامين، في ديكستروميثورفان دراي كاف واللي هو اصلا ممكن يبقى ادكتيف، في افيدرين، وفي جوافينيسين. جوافينيسين طبعا دي حلوه للدراي كاف. وبالتالي التوسكان ده هايل على فكره دراي كاف، بس بيتسحب جامد وعليه يعني سايد افكتس كتير قوي بتاثر، والناس بتحب السايد افكتس دي، فاوعى تطلعه كاول حاجه. اوكي، اما تطلع ايه، حاول تطلع الحاجات الجميله دي زي باكسيلادين، ده اوكسيلادين، او السيرينول اللي تحت خالص، ده فيه فولكودين وإفيدرين وانتيستامين وكاربينوكس، ده الانتيستامين كاربينوكسامين. لا ده فيه فولكودين مالناش دعوه بيه، خلينا ان الافضل ان انت تطلعهم. اوكي، كودافين ان او كودافين ان، الباكسيلادين، ونوتوسيل. اوكي، دول حلوين قوي للدراي كاف ومش بيعملوا الادكشن اللي بيعملوهم باقي الحاجات. والسيلينول برضو جميل يعني في كذا حاجة تانية. تمام، بس خلينا نبتدي بالحاجات اللي هي اقل. وطبعا لو حد بيشتكي برضو ان ممكن يبقى وارد عنده حساسيه وكان عنده حساسيه قبل كده، يبقى ما تدلهوش حاجه فيها كاف سبريسنت اونلي، خليها معاها حاجات تانية زي الانتيستامين في السيلينول والكودافان والكلام ده. السيلكون تابس، السيلكون لعلمكم حلو جدا انه في بيباسيسيت اللي احنا قلنا من ضمن كاف سبريسنس اكتيف انجريدينتس الهايله برضو. اوكي، ايه الدوزز، الكودافين والكوديلار والدوسيفان ان والدوسيلار والتوسكان، كل الحاجات الجميله اللي بتنعس دي كلها 1 تيبل سبونفul 3 times per day. اوكي، طيب السيلجون تاب 1 تاب 3 times per day. طيب النوتوسيل 1 تي سبونفul، 1 تي سبونفul يعني معلقه صغيره، معلقه الشاي، مش تيبل سبونفul زي اللي فوق، 3 times per day. الباكسيلازين اللي هو ده الاوكسيلادين اللي احنا قلنا ان هو مفروض انه كويس، يعني ركز في دي، 1 to 2 teaspoonfuls 3 times per day. ستيرينول 1 to 2 teaspoonfuls 3 times per day. الافضل طبعا خليها 1 teaspoonful، شخص حب عايز يزود خليها 1 to 2 بس، يعني عشان الحاجات دي ممكن زي الستيرينول فيه انتي هيستامين، فممكن الشخص يحصل له يعني سيديشن او حاجه من دي، فبتخليها دايما تبقى 1 تي سبون. دي الصور عندك، ده الكوديلار، ده التوسيفان ان، ده التوسكان، ده التوسيلار بس، ده السيلجونتاب، ده السيرينول، ده النوتوسيل، ده الباكسيلادين، ده الكودافينان. اخر حاجه السبوزيتوريز للدراي كوف، هتلاقي عندك السيلكون سبوزيتوري، البيبازيسيت، في ناس ممكن بتستريح على السبوزيتوريز يعني، بس هي في الاغلب السبوزيتوريز للدراي كوف بتكون للاطفال يعني. في الريكتوبليكسيل، وده بص جواه شويه حاجات كده كتيره، جوافيناسين، اوكزوميمازين دوت انتي هيستامين وانتي كولينرجيك. في باراسيتامول، في صوديوم بنزويت، باراسيتامول شيء لطيف كانالجيسيك، والجوافينيسين حلو كحاجه هيربل للدراي كوف. في الايوكافول، ده هتلاقي طبعا اكيد في ايو كاليبتول، في الكامفر، في جوايكول، وفي الفول كودين. تكير بقى يعني ده ممكن شويه ينعس، بس ده مش يعني ده سبوزيتري، فلا مش هيبقى فيه قوي افكت من حاجه زي دي. في كاف سيد فور انفنتس، ده ناس برضو بتشكر فيه. وفي كاف سيد فور تشيلدرن، الاختلاف ان children هتلاقي الباراسيتامول concentration اضعف، ضعف بتاع الانفنت، بدل 100 في الانفنتس في الchildren هيبقى 250، وباقي الحاجات التانية دي برضو هتبقى concentration بتاعها الدبل. ايه الدوزز، الكاف سيد للانفنتس هيكون لو اقل من 12 months، يعني اقل من سنة هياخد 1 suppository per day، اكتر من سنة هياخد twice suppositories per day. طيب للchildren once or twice per day. الريكتوبليكسيل للchildren هيبقى 1 suppository 2 to 3 times per day. الإيوكافول not for children less than 6 years، لو أقل يعني من 6 years ما ياخدوهوش، بيبقى half suppository up to 3 suppositories per day.
السيلجون suppositories بقى للانفنت بيكون half suppository 2 times per day والchildren 1 suppository 2 to 3 times per day. انا ليه جبت سيرة children لان او الانفنتس لان برضو موضوع الكحة دي بتيجي كتير قوي الاطفال، بتجيلك كتير قوي الحاله دي في الصيدليه. انا ما كنتش حابه اتكلم في اي حاجه ليها علاقه بالاطفال، بس دي او تي سي يعني تمام. وبرضو الافضل ان انت يعني الكحه ابتدي الاول مع الاطفال بحاجات سخنه وكده، ولو الموضوع مستمر حبه عند الطفل ممكن خلاص بقى تطلع الحاجات دي الصور. ده السيلجون، ده الكافسيد باراسيتامول للانفنتس، ده الريكتوبلكسيد، ده الايوكافول، ده الكافسيد باراسيتامول للchildren. وشكرا.